سلام سلام ومرحبا بكم معايا في قناتكم فضاء صوفي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبافضل الاحوال. جاوني بزاف اسئلة على العطر اللي رايحة نستعمل في فصل الصيف وفصل الربيع، يعني في وقت السخانه. انا اليوم جبت لكم هذا العطر القنبلة، العطر اللي خطف قلبي، اللي رايح يكون الصيف ديالي برعاية هذا العطر c'est sûr. Alors هذا العطر هو Irresistible Very Floral تاع Givenchy، يعني العطر اللي راح نعتمد عليه شخصيا في الصيف تاع 2025، وهو احسن اختيار لكل امراة تحب تكون douce جذابة بدون مبالغه. تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر باش تشوفوا يعني مكونات العطر وعلاش خيرته. Alors قبل هدايا نقول لكم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس هكذايا باش يوصلكم كل جديد، parce que راني حنهضر لكم على les parfums وجبت لكم مجموعة تاع les parfums ب la description تاعهم، donc ما عليكم غير تتابعوني في قناتي. Alors الحاجة الاولى نهضروا على العائلة العطريه تاع Irresistible Very Floral تاع Givenchy. هو عطر floral fruité ambré خشبي تانيك boisé poudré، يعني عطر ناعم انثوي منعش فيه لمسه فخمة اللي تخلي ريحتك تهدر عليك. نشوفوا المكونات تاعو. نبداو ب les notes de tête، يعني الحاجة الأولى اللي تشميها من أول بخة، من أول رشة، رايحة تشمي النوتات المائية والنوتات الفاكهية. فيه ماء جوز الهند، فيه ال cassis والبرغموت. les notes de cœur، يعني قلب العطر، يعني يكون مجموعة من الزهور والورود. واش نحكي لكم؟ فيه jasmin de sambac، فيه la rose de Grasse الفاخرة، فيه l'ylang-ylang، l'iris، السوسن، يعني رائحة زهرية بامتياز، تكون ناعمة راقية وأنثوية بمعنى الكلمة. les notes de fond، يعني نهاية العطر، رايحة تكون فيها النوتات الشمسية. c'est pour cela قلت لكم هذا العطر هايل لفصل الصيف. فيه النوتات تاع العنبر، فيه نوتات تاع le cèdre، يعني نوتات خشبيه اللي رايحين يعطيو له لمسه دافئه ونقيه وخفيفة en même temps، اللي تخلي العطر هدايا يدوم بطريقة ساحره. دوك نشوفوا الفئة العمريه، la catégorie d'âge، لمن يليق هذا العطر، même si انايا ما نشوفهاش parce que كل وحده وال caractère تاعها، كل وحده والشخصية تاعها. donc نعطي له انايا entre 25 و 50 ans، يعني المرأة اللي تحب تكون عندها أنوثة طبيعية بلمسة رومانسية بلا ما يكون العطر تاعها ثقيل. نشوفوا تانيك تصميم الزجاجة، le flacon. كيما عودتكم نحب نهضر على le flacon، يعني une chose importante pour moi. Alors الزجاجة كيما راكم تشوفوا very simple، حاجة simple و féminine وتحفة، يعني فيها لمسة وردية juste تاع داك ال ruban اللي راكم تشوفوا فيه من الفوق، تجي شفافة مع هذاك liquide en rose، يعني تعبر على النقا والرقي. تحطيها فوق la coiffeuse تاعك تزيد فيها النص. نشوفوا وقتاش نستعملوه، c'est-à-dire المناسبات. Alors هاد العطر تقدري ديريه في النهار parce que شتو يعني l'odeur تاعو كيما قلت لكم elle n'est pas يعني attirante بزاف حتى وين يعني déranger. نقدروا نستعملوه في المناسبات العائلية، السهرات الرومانسية، الخرجة مع صحاباتك، حتى في عيد الأضحى اللي راهو على الأبواب. نزيدو نشوفوا الموسم الأنسب. Alors هنايا كما قلت لكم الربيع والصيف، c'est-à-dire ريحته تتماشى مع الجو الدافي وتخليك تشمي النعومة في كل لحظة. نشوفوا la longévité تاعو ولا الثبات، اللي رايح يدوم معاك 6 حتى ل8 سوايع بكل سهولة، يعني surtout على الحوايج. le sillage تاعو ولا الانتشار رايح يخلي هالة خفيفة دايرة بك، اللي تكون راقية مغرية بدون مبالغة، تخليك irrésistible تاع الصح. la projection ولا الاسقاط تاعو يكون فوق المتوسط، يعني يشمو لي يقرب منك، يعني بلا ما يكون خانق ولا ي déranger. Voilà، انايا personnellement من الناس اللي تحب الروائح الزهريه، يعني les parfums floraux، surtout هاد البارفان اللي شميت فيه ريحه النقا. يعني هاد العطر لقيت فيه كلش نحبو في العطور: الانوثه، le luxe، la douceur، la ténacité، يعني الثبات تاعو. بصراحة راح يكون العطر الرسمي تاعي للصيف 2025 باذن الله. السعر تاعو في الجزائر نقول لكم حوالي يعني بالتقريب 28 الف دينار القرعة تاع 100 مليلتر. على بالنا بليك الاسعار تتبدل. Alors هنايا وصلت لنهاية la vidéo، شجعوني باش نحكي لكم اكثر واكثر على les parfums. ما تنساوش j'aime و abonner باش يوصلكم كل جديد. مع السلامه، انتظروني.